سلام شيرات، ان شاء الله تكونوا غاية ويلقاكم هذا الفيديو في الصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. اليوم البنات بغيت ندير معكم مسكوتشو خفيفة ظريفة ليه اللي توجد معاك، اللي عندها ال friteuse même pas تدي معاها ربع ساعة، واللي عندها ال four هذيك تدي معاها 20 دقيقة maximum. كيما راكم تشوفوا الشيرات لهنا درت زوج حبات بيض، نص كاس سكر ونص كاس ياروت ذوق البنان هذاك ياغو ولا اي ياروت عندك في الدار، قوطي ياروت صغير هذاك. ودرت لهنايا نص كاس زيت ورشه ملح باه نعدلو الذوق ديالنا. خلط كل شيء مع بعض، تجانس كل شيء مع بعض، ما تسحقي لا pétrin لا والو، ما juste بال fouet اللي عندك في الدار ولا فرشيطه وانتي خلطتي كل شيء. خلطنا كل شيء دخلناه مع بعض، فهمتوا البنات؟ ولا هنايا راني نزيد لها نص كاس فرينه مع paquet خمارة تاع الحلوى la levure chimique، ونخلطو كل شيء مع بعض، ندخلو كل شيء مع بعض حتى يدخل كل شيء كما تشوفوا البنات. ولا انا نزيد لها نص كاس حليب عادي بدرجة حرارة الغرفة عادي ولا بارد normal ما يأثرش. دخلنا كل شيء لهنا، نزيد لها تقريبا ديت معايا واحد الكاس فرينه وزدت لها زوج مغارف الفرينة تاعي شوية ما تشربش. لهنا درتها في ال moule، دهنتو بالفرينه والزبده، درتها في ال moule وقسمتها، درت لها les vermicelles chocolat عندي وعندي تاع les couleurs، درتهم مع بعض، درت لها شوية كراميل من الفوق. لهنا هاي ليك ال friteuse تاعي فيها deux modes، mode فيه 160 درجه يديلك نص ساعة، وال mode الثاني فيه 180 درجه يديلك maximum ربع ساعة. لهنا راني سخنتها، شعلتها قبل ندير المسكوتشو تاعي لداخل، سخنتها à l'avance ما حبيتش نديرها وهي باردة. ونعتذر عن الحركة بزاف لاخاطش التليفون راني نصور بالتليفون مانيش دايرة ال support تاعي تكسر لي، راني نصور بيد ونخدم بيد. المهم نوصل لكم المعلومة، هذا ما كان بغيت نوصل لكم المهم الفايدة هذيك هي، ما بقاتش فيها ديك تاع يتحرك التليفون واسمها، هي الفايدة واش كاين واش ما كاينش. لهنا درتها طيب، هاي لك كيفاش طلعت معايا maximum ديت معايا ربع ساعة، ديت معايا 10 دقائق هكاك، طلعت ما شاء الله جاية مقرمشه من الفوق، جاية درت الطبقة هذيك تاع القرمشه هاليكو. شوفوا البنات هايلة، انا نموت على المسكوتشو كي دير الطبقة هذيك الفوقانيه، وجات طرية من الداخل ما شاء الله. بصحتكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله، جربوها.